السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم تلاميذ سنة أولى متوسط على قناتكم قناة جنة العلوم، بها دروس التعليم المتوسط الخاصة بمادة العلوم الطبيعية. إذن سنتطرق اليوم في هذه الحصة للنشاط الثالث المتمثل في إظهار مصير الماء الزائد عن حاجة النبات، أو أظهر أهمية النتح في دوران النسغ. إذن فالنتح هي عملية هامة جدا يقوم بها النبات الأخضر. فالنتح ما هو؟ سنتعرف عليه خلال هذه الحصة، وكذلك نتعرف على العلاقة التي تربط بين النتح ودوران النسغ في النبات، وحتى علاقة النتح بعملية الامتصاص عند النبات. إذن لاحظوا معي التجربتين المقابلتين. إذن التجربتين تنصان على ما يلي: يتم وضع التجربة الأولى في تربة، هذه التربة تكون رطبة ومشبعة بالماء، والنبتة الثانية توضع في تربة جافة، ويتم تغطية الأولى وحتى النبتة الثانية بكيس بلاستيكي شفاف. طبيعة الحال بعد فترة نرى النتيجة. لاحظوا النتيجة الأولى، النتيجة عن تربة أو وضعت النبتة في تربة مشبعة بالماء، ولاحظوا النتيجة الثانية تربة جافة. إذن الفرق واضح بينهما. يظهر ماذا على الجدار الداخلي للكيس الشفاف؟ إذن لإيجاد علاقة بين عملية النتح وانتقال النسغ نضع نباتين أخضرين من نفس النوع داخل كيسين بلاستيكيين شفافين، بحيث تكون تربة النبات الأول مشبعة بالماء والثاني تكون جافة، ونتركهما لمدة من الزمن معرضين طبعا للضوء، ونوفر كل الشروط الأساسية لنمو النبات. إذن هذه هي خاصة بالتجربة الأولى، تربة رطبة مشبعة بالماء. هي النتيجة أو الملاحظة هنا، وهنا الخاصة بالتربة الجافة. إذن هنالك اختلاف. من تعليمات متعلقة بهذا النشاط ماذا تقول؟ السؤال الأول: ماذا يظهر على الجدار الداخلي للكيس، وما مصدره هذا، أو ما مصدر هذا العنصر الذي يظهر هنا؟ ماذا يظهر على الجدار الداخلي وما مصدره، يعني من أين أتى؟ السؤال الثاني: هل تلاحظ اختلافا في النتيجتين أو في النتيجة بين النبتتين؟ يعني نقصد هنا بين النبتة الأولى والنبتة الثانية، هل يوجد اختلاف؟ ثم السؤال الموالي: فسر هذا الاختلاف. وأخيرا ماذا تستنتج؟ إذا ماذا يظهر؟ طبيعة الحال يظهر على الجدار الداخلي قطرات مائية. ما مصدرها؟ طبعا أتت من الأوراق، طرحتها الأوراق في شكل بخار ماء، ثم تكاثفت على الجدار الداخلي لهذا الكيس الشفاف، فتحولت إلى ماء، تحولت إلى قطرات مائية. إذن أتت من النبات. هل يوجد اختلاف؟ طبعا يوجد اختلاف. فالنبات المسقي بكمية كبيرة من الماء طرح كمية كبيرة من الماء التي امتصها طبعا من التربة الرطبة، أما النبات الغير مسقي طرح كمية قليلة لأن التربة جافة والماء قليل. إذن فماذا يمكن أن نستنتج من هذه الحصة؟ أولا نعطي تعريف للنتح. فالنتح ما هو؟ هو طرح الماء الزائد عن حاجة النبات، فالنبات الأخضر لا يحتاج إلى هذا الماء. ثم بالنسبة للنقطة الثانية، النبات الأخضر يمتص هذا الماء من الجذور بعملية الامتصاص، تصعد عبر الأوعية الخشبية الناقلة ليتم طرحها كما قلنا عبر الأوراق بالضبط. مقر الطرح هنا هو الثغور. طبعا النبات الأخضر عندما يقوم بعملية النتح بطرح هذا الماء، ماذا سيحدث للأوعية الخشبية؟ سيحدث فيها فراغا، فهي عبارة تشبه يعني الأنابيب، فهي عبارة بمثابة أنابيب يتم إفراغها في الأعلى من الماء. وماذا يحدث عندما يتم إفراغها؟ يتم ملؤها من جديد من أسفل بعملية الامتصاص. فلو أنه يعني النتح لم يحدث، لا يحدث الامتصاص، فالنتح سمح بحدوث الامتصاص من الأسفل.
وعندما يحدث النتح ويحدث الامتصاص يتحرك الماء ويصعد وحتى أنه ينزل، وبهذا يتم دوران النسغ، سواء النسغ الناقص أو النسغ الكامل في النبات الأخضر. إذن عملية النتح تسمح بماذا؟ تسمح بدوران النسغ، فالنتح يفرغ الأوعية، يحدث فيها فراغا، وهذا يؤدي إلى ملئها من جديد فيدور النسغ في النبات. إذن هذه العلاقة. إذا النتيجة هامة لحصة اليوم: يطرح النبات جزءا من الماء الممتص على شكل بخار ماء. تدعى هذه الظاهرة بعملية النتح، ولا تحدث إلا عند حدوث الامتصاص. إن خروج الماء عن طريق النتح يحدث فراغا في الأوعية الناقلة للماء داخل النبات، يؤدي هذا إلى حدوث عملية الامتصاص من جديد لملء هذه الأوعية، وبالتالي النتح مسؤول عن دوران النسغ. يمتص النبات الأخضر المحلول المعدني المتمثل في النسغ الناقص متمثل في الماء والأملاح المعدنية بواسطة الجذور. كيف ينتقل؟ ينتقل عبر الأوعية الخشبية الناقلة الموجودة في الساق إلى الأوراق، يصل إلى الأوراق حيث يستعمل جزء منه لتركيب المواد العضوية في وجود الشروط الأساسية للتركيب الضوئي. ثم ينتقل النسغ الكامل طبعا بعد تشكله على مستوى الأوراق. النسغ الكامل مركب متكون من ماء وأملاح ومواد عضوية. النسغ الكامل يعني هو غذاء النبات المكتمل المحتوي على عناصر معدنية وعناصر عضوية. الناتجة عن عملية التركيب الضوئي ينتقل إلى داخل النبات ليغذي جميع الأعضاء، فهو يتجه من الأوراق، يعني اتجاه النسغ الكامل من الأوراق إلى كل أعضاء النبات، إلى جميع هذه الأعضاء، ويدخر جزءا منه، يعني يدخر الجزء الذي لا يتغذى عليه، فالنبات يتغذى على النسغ وعلى المواد العضوية والمعدنية هذه يتغذى عليها، والجزء الذي يتبقى يعني الفائض الزائد يدخر جزءا منه. أين يدخره؟ في الثمار، في البذور، في الأبصال، في الدارنات، في الجذور، في مختلف الأجزاء، حتى على مستوى الساق، على مستوى الورقة. وأخيرا يطرح النبات جزءا من الماء الممتص عن طريق عملية النتح، وهي المسؤولة عن انتقال النسغ. إذن تقويم المورد: اكتب فقرة من 5 أسطر تلخص فيها مصير النسغ في النبات الأخضر، وأكمل البيانات في الرسم. إذن لنرى هذه البيانات. إذن هذه الصورة توضح نمذجة لمسار النسغ في النبات، سواء النسغ الناقص أو الكامل. إذا باللون الأزرق هذا السهم يمثل النسغ الناقص. لنتابع مساره: مسار النسغ الناقص من الجذور ينتقل إلى الساق، قلنا عبر الأوعية الخشبية الناقلة، يصل أخيرا إلى الأوراق. إذن هذا هو اتجاهه ومساره. ثم على مستوى الأوراق طبعا في وجود مجموعة من الشروط متمثلة في الضوء، متمثلة كذلك في ثاني أكسيد الكربون، ومتمثلة كذلك في الماء والأملاح المعدنية. يعني بعد وصول النسغ تحدث عملية التركيب الضوئي. عملية التركيب الضوئي، هنا السهم الذي يدخل والذي يخرج، هنا ثاني أكسيد الكربون يدخل والأكسجين يخرج، هذا ما سميناه بالمبادلات الغازية اليخذورية. إذا فنحدد اتجاه النسغ الكامل، ليس مثل النسغ الناقص. النسغ الناقص قلنا من الجذور إلى الأوراق. النسغ الكامل يتشكل على مستوى الورقة. متى يتشكل؟ عندما تتم عملية التركيب الضوئي. هنا النسغ كان ناقص، عندما صعد كان ناقص، عندما تشكلت المواد العضوية اكتمل غذاء النبات وأصبح كامل، فنسميه بالنسغ الكامل. إذن هنا ينتقل النسغ الكامل من الأوراق، يصل إلى كل الأعضاء مثل البراعم، مثل الأوراق، مثل الثمار، مثل الجذور، يصل إلى كل مكان، الحبوب إلى غير ذلك، الدارنات، الأبصال. إذن هذا فيما يخص هذا المخطط. وأخيرا أتمنى أنكم استفدتم أعزائي التلاميذ. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتقديم الإعجاب، وقدموا كذلك تعليقكم في الأسفل إذا كنتم تريدون المزيد من الدروس. شكرا لكم، إلى اللقاء.